هل تعلم أن خوسيلو كان من جمهور ريال مدريد ويحضر مباريات ريال مدريد في الملعب من قبل أن يكون لاعبا مع ريال مدريد؟ إليكم القصة الكاملة. خوسيلو من سنتين بالضبط كان في رحلة إلى باريس رفقة والده لمشاهدة وتشجيع ريال مدريد في نهائي دوري أبطال أوروبا أمام ليفربول. خوسيلو في ذلك الوقت كان عمره 32 سنة وبيلعب في ديفورتيفو ألافيس. طيب حتسألني ليش خوسيلو لابس تيشيرت ريال مدريد ومسافر مشان يدعمهم كواحد من الجمهور العادي؟ السر اللي كتار منا ما بيعرفوا انه خوسيلو متربي في ريال مدريد من حوالي 15 سنة. كان موهبة واعدة وكان هداف فريق الشباب في ريال مدريد، والكل قال عليه وقتها انه راح يكون راؤول الجديد نظرا لتعدد وضعياته في تسجيل الأهداف. مشان هيك هو منتمي لكيان ريال مدريد بغض النظر هو وين عم يلعب. مسيرة خوسيلو في الحقيقة كانت جدا متواضعة في الفرق الأولى: ديبورتيفو لاكارونيا، ألافيس، إسبانيول، نيوكاسل، ستوك سيتي. طبعا الفرق كلها كانت في منتصف الترتيب في الدوريات وكانت مهددة بالهبوط. الموسم الماضي خوسيلو سجل 16 هدف بقميص إسبانيول بعمر 33 سنة. كان ثالث هدافين الليغا. سجل ضد برشلونة ضد ريال مدريد وضد أتلتيكو مدريد الذين كانوا ثلاثي القمة في الدوري الإسباني. كان بيسجل بأي فريق كبير صغير. مع كل هالشي فريق إسبانيول هبط في نهاية الموسم. لكن الحظ لعب لعبته مع خوسيلو. بنزيما ترك ريال مدريد. ريال مدريد صار يدور على مهاجم. كان الاقتراح أنه يتعاقدوا مع هاري كين ب100 مليون يورو. بيريز قال لا، 100 مليون كتير، أنا بحتاج 100 مليون مشان تجديد البرنابيو. بس فينا ندفع 100 مليون لشاب صغير اسمه بيلينغهام. طيب بدنا مهاجم. اقترحوا فيرمينيو وخوسيلو. طبعا وافق الفريق وبإجماع على خوسيلو، إعارة ب1.5 مليون في مهاجم عمره 34 سنة. ما في غيره مهاجم صريح بالفريق. طبعا كثير انتقدوا بيريز على الخطوة، كثير قالوا اختيار غير منطقي تماما لفريق بحجم ريال مدريد. ريال مدريد لحد مباراة بايرن ميونخ وريال مدريد في نصف نهائي دوري أبطال أوروبا مباراة الإياب كان ريال مدريد لسه ما فعل خيار الشراء لخوسيلو. مشان هيك صارت الناس تقول إن خوسيلو ما عنده حافز أصلا إنه يلعب مع ريال مدريد. صحيح فريق تربيت فيه، بس الفريق ما بده يشتريني وطول الموسم قاعد دكة، ومع هالشي كان لاعب ما بيحكي ولا بيفتح تمه. لكن مفاجآت كرة القدم لعبت لعبتها، والصدفة السعيدة كانت بجانب خوسيلو. خوسيلو يستعين به أنشيلوتي مضطرا. الفريق خسران وخوسيلو بينزل بحول المشهد في 10 دقائق فقط. خوسيلو بسجل هدفين وبيقود ريمونتادا مدريد وبأهلهم إلى نهائي دوري أبطال أوروبا. بالمناسبة خوسيلو مسجل 5 أهداف في دوري أبطال أوروبا كرابع أكثر المسجلين، مع أنه ما لعب غير مباريتين كأساسي في هذه البطولة. خوسيلو أنه موهوب في هذه الشباك، بحب ريال مدريد من كل قلبه مهما كانت الظروف. حاضر ذهنيا دائما في المواعيد الكبيرة والتسجيل في أكبر الفرق. بالرغم أنه صار يقولوا عليه أنه صفقة خاسرة وأنه بس كمالة عدد وأنه إعارة وأنه ما حد هيفعل له خيار الشراء، أنه لاعب دكي، لاعب مش أساسي، أنه من سنتين كان مشجع فقط لفريق ريال مدريد. لكن ما كان حدا بيعرف أن المعجزة رح تحصل بعد سنتين ويقود فريقه المحبب إلى نهائي أعلى بطولة أوروبية وبيربح الدوري الإسباني بنفس السنة لأول مرة في حياته. لما ربك يبدل الأحوال ربك قادر يعمل المعجزات، بصير معك أحداث ما بتخطر على بالك، وهيك يلي صار مع خوسيلو. إذا عجبتكم الحكاية اشتركوا بقناتنا.
وشكرا لكم على المتابعة.